سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم بخير، ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo بصحة جيدة. اليوم حنديروا هاد الكفتة الملكية ولا كفته royale اللي طلبتوها بزاف مني، وكي جاتني commande صورتها لكم ودرتها لكم. ان شاء الله تعجبكم وصفه اليوم. قبل ما نبداو، j'aime، abonnez الى راكو اول مرة زرتوا قناتي، وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. هنا خديت هنايا راكو تشوفوا كيلو تاع la poudre تاع اللوز. اسمعوني مليح، انا خديت كيلو تاع la poudre تاع اللوز ودرت لها النص ديالها سكر ناعم، معناتها كيلو نديرو برطل. وبزاف يقولوا لي نديرو كيلو بكيلو، تقدروا، mais انا نحب نقص الحلاوة. même في les commandes ما نديرش هاد الطريقة، بصح هي طريقه ناجحة، ماشي معناتها ما راهيش ناجحة. خاطر درتها لكم انا خطره في التومه، الناس اللي تحب تعتمدها في les commandes ولا يديروها عادي. ومن بعد درت مغرف كبيرة تاع زبدة راكو تشوفوا فيها، وكيف كيف مغرف كبيرة تاع غلوكوز. انا هذاك السكر الباقي نعوضوه بالغلوكوز. donc حبيتو تنحو carrément الغلوكوز نحوه، mais الغلوكوز يمد هذيك التعليكه لعجينه اللوز تاعنا. la poudre تاع اللوز دائما كي تشروها راهي تجي شوية خشينه، عاودوا رحيوها باش تجيكم شابه وتجيكم مليحة، عاودوا رحيوها. ومن بعد normal انا نلم بالمزهر و jamais غملت لي. كاين اللي يقولوا بلي بالمزهر مثلا la poudre تاع اللوز تغمل، la poudre تاع اللوز jamais تغمل بالمزهر. كاين اللي يلمو بالماء، كاين اللي يلمو بال sirop. بال sirop انا نحسها بزاف حلوة، بالماء jamais جربتها. دائما هذه هي طريقتي التقليدية في الكفتة. هنايا ما تجروها ما تخلوها يابسة، المهم بالكو يخدعكم المزهر غير بالعقل. تولي عندكم عجينه اللوز تاعكم، تقدروا تخلوها ترتاح وتبداو تخدموا بها ولا تخدموا بها مباشرة. وشنو الا خليتوها ترتاح، غطيوها تمتم يضربها الهواء وتبدا تتشقق. هذه هي عجينه اللوز تاعي. دوكا نروح لل ganache اللي راني حنديرو لداخل. شوفوا انايا راني مضاعفه الكمية، mais انا حنمد لكم نص الكمية اللي تكفيكم الكيلو. اسمعوني مليح، شوفوا هنا راني خاديه انايا كيلو و200 غرام تاع شوكولا، خليط بين السوداء وبالحليب، شوكولا 100%. درت عليها نص الكمية la crème fraîche 600. سمحوني مليح، درت كيلو و200 غرام تاع شوكولا سوداء وبالحليب وزدت لها 600 غرام la crème fraîche تكون دافيه. اذا حبيتوا تستعملوا نص الكمية ديروا 600 غرام تاع شوكولا وديروا عليها 300 غرام تاع la crème fraîche. نوتيوهم، كتبوهم باش هذه 600 اللي عطيتها لكم، 600 غرام تاع شوكولا و 300 غرام تاع la crème fraîche دير تكفيكم الكيلو تاع la poudre تاع اللوز اللي خدمناها. انا راني مضاعفه هنايا ولات كمية تاع جوز، تحبوا تلوحوها تحبوا لا لا. المهم دائما الشوكولا النص تاعها la crème fraîche، اي كمية استعملتوها، بصح خلطوا بين السوداء والحليب. كي تبات حتولي لكم بهذا القوام. ومن بعد نخدمهم des boudins يكونوا يساعدوني هكا في papier film كيما راكم تشوفوا، ونوجدهم يكونوا مرقاق مخشان باش يكون تناسق في الاذواق بين الشوكولا هذيك وبين عجينه اللوز. هنايا ندير ال papier film، نحط la poudre تاع اللوز هذيك تاعي. دوك عندي عجينه اللوز نحلها رقيقه وفوقها راهو papier film كيما راكم تشوفوا، نسقمها مليح. même لو كان نحل بالحلال ما راحش تلصق. نساويها كيما راكم تشوفوا هكا. تحبوا تزيدوا تضيفوا la poudre تاع اللوز la vanille، انا نحب ذوق هذاك المزهر، ما نحبش نضيف la vanille. تحبوا تضيفوا ضيفوا، لكم الاختيار. donc هنايا نجيب هذاك ال boudin ديالي، بعد ما نشكلهم les boudins تاوعي انا كامل نحطهم شوية في ال congélateur باش ما يذوبوليش ويساعدوني في الخدمة، و même كي نجي نقطعهم بعدا ما يزيدوش يذوبوا. وانتوما كيما تحبوا، لكم الاختيار. دائما نقول لكم انا نمد لكم الفكرة وانتوما ديروا واش تحبوا. هنا هاوليك ال boudins تاعي انا نشكلهم كاع ونحطهم في بلاطو ونغطيه papier film، وني حطيتهم في الفريجيدير واحد مور واحد حتى نكمل كامل. كي نكمل كامل باش نجي ندير décoration ديالي هكا باش تسهل عليكم الخدمة. هذا هو حجر الجيود، لا سكر الجيود راكو تصيبوه يتباع surtout عند قاسم emballage، راهي موفراتو باسعار هايلة بزاف. وبزاف هايل. هنايا ناخذ هذاك البوده ديالي نمسحو بشوية غلوكوز مخفف بشوية ما، هكا للناس اللي تحب اكثر تفصيل، خاطر غلوكوز لو كان تروحوا تسخنوه وحده يولي شغل يزيد يتقال لكم ما يعاونكمش. انا نقول لكم كل حاجة تحبوا تخفوه بشوية احسن، sinon خفوه بشوية ما، حطوا غلوكوز شوية ما ودخلوه ال micro-ondes ولا في حمام مائي يذوب لكم شوية، ومن بعد رمدوه هكا في حجر الجيود. هادو الناس اللي تحب الكاطو الملكي. Bon هاد النوعية تاع الكاطو ينتكل، ماشي ما فيهش كاش حاجة ما تنتكلش normal. كاين كاطوات صح ما ينتكلوش، وكاين كاطوات malgré فيهم هكا تزيين بصح ينتكلو ويجو بزاف بنان. وهي يبقى يعني قضية اذواق، كل واحد والذوق ديالو. مثلا انا نخدم les commandes، نخدم كاع les commandes اللي يجوني، سواء نكون انا ضد ولا مع الفكرة. كاين ناس بزاف تحب ن partager معاها هاد الانواع من الحلويات الملكية اللي راهم يديروا عليهم دورات، ما يعطوكمش même pas الاسرار تاعهم. انا راني نمد كل حاجة في هاد la vidéo. هنايا شوفوا كل ما تقسموا حبه، هنايا انا غلطت، امسحوا الموس، امسحوه وعاودوا ولوا. قلت لكم les boudas ديالكم قبل ما ديروهم في حجر الجيود عاودوا حطوهم في الفريجيدير باش يعاونوكم. وكل مرة نمسح الموس ديالي ونعاود نولي. وقطعوا المقروطات ما كبار ما صغار، عينكم هي ميزانكم، ما كاش طابع، الحبة تكون متوسطه. هاد la commande فيها thème تاع bébé تاع طفل. Donc شوفوا رانا كل مرة رانا نبدلو ويخرجوا واحد la mode كل مرة كيفاش. دوكا خلاص ما وليناش نشوفوا بزاف thème bébé، ولينا نشوفوا thème زعما تاع لون واحد. Par exemple هاد ال bleu vert، كل مرة واش رانا نشوفوا دوك هاد la tendance اللي راهي. Donc هنايا خديت الورد ديالي، هاوليك درت انا هاد اللون، شغل هذا ما راهوش bleu ciel، شغل فريكي، المهم هكا تاع زمان يقولوا له فريكي، شغل دوكا يقولوا له شوية bleu vert. نبدا نحطو فوق الحبة ديالي. Donc هاد la commande اللي خدمتها دارت كاع ال thème تاع الورد واحد على جال مزيود طفل، وانا نشوف même اللون يوالم الطفلة، ما على باليش نتوما قولوا لي في les commentaires. انا نحب هاد اللون même المزيوده. قلت لكم دوك كاع واش تشوفوا نخدم ان شاء الله نخدمو معاكم، راني ان شاء الله نصورهم لكم كامل وصفات هكا. الناس اللي يجوها دورات غاليين وما تقدرش تروح تقدر تخدمهم. الورد تقدروا تكومونديوه، ولا كنتو نتوما تخدموا الورد اخدموه. انا مع les commandes ما نقدرش انا نخدم الورد، نكومونديه شغل كل واحد كيفاش. Mais دوك تشوفوا في الوصفات الجايين ان شاء الله نوريكم كيفاش تخرجوا هذا اللون. En cas نتوما تحبوا تخدموا الورد نتوما بنفسكم تقدروا تخدموه وسهلة صح. هاد la couleur واعرة باش تخرج، بصح نوريكم كامل les détails. ابقاو برك مبرونشين معايا في la chaîne، في les recettes الجايين حنوريكم كيفاش تخرجوها بكل سهولة في الطليه ولا في الورد، وين راكم حابين نوريكم تخرجوها. هنا في الاخير هذه هي الكفتة ديالي، كفته الملوك ولا كفته royale، كل واحد واش يسميها. قولوا لي نتوما واش تسميوها، وخلوا لي رايكم في وصفه اليوم ان شاء الله. وسنوني ان شاء الله في وصفات واحد اخرين دوك تشوفوهم ان شاء الله معانا. صورتهم لكم كامل وكامل les détails، واي وحده مبتدئة ما تقوليش ما نقدرش، راح تقدري تخدمي. هنا درت معاكم هذه المشكلة، درت معاكم هذاك المخبز تاني مخبز الملوك، ودرت معاكم بزاف انواع راح نحطهم لكم كامل. هنا هاوليك كيفاش يجي شكلها الداخل، ما نحكوش بنا شكل ذوقا. هادو ما تاني خدمناهم déjà بصح برك بدلت لهم le thème هذاك. المهم ما عليا غير نقول لكم استناوني ان شاء الله في وصفات واحد اخرين. هذا درتو معاكم، ما عليا نقول لكم اتهلاو في رواحكم، مع السلامة.